السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 11 بارتي 11 من سلسلة شروحات المادة ديال الماركتينغ دو باز الخاصة بالسيمستر 3. هذا الفيديو هذا هو الابيزود الثاني والأخير ديال الشرح ديال الماركتينغ ميكس اللي غنشوفو فيه لا بوليتيك دو بري، لا بوليتيك دو بلاس et la politique de promotion communication. Donc pour la politique de prix, price, divers éléments sont à prendre en compte dans la fixation d'un prix. Premièrement, l'entreprise doit tenir compte des charges fixes et variables. Donc, politique de prix, يعني كنتكلموا على الفيكساسيون دو بري، يعني شنو هو هذاك لو بري ديال هذاك لو برودوي اللي ممكن لونتربريز تلونسي به لو برودوي في لي مارشي وممكن انه ياتيري ويستيميلي لو كليون، يجيب لنا لي كليون، ستيميلي لو كليون. لان الماركتينغ هو اني كيفاش نقدر نجبد هذا الكليون يجي يشري عندي هذا البرودوي هذا. دونك نلعبوا على البوليتيك دو بري، كنلعبوا على لي بري، يعني كيفاش كنفيكسي واحد البري اللي هاد البري ضروري خاصو يشد اون كونسيديراسيون لي شارج فيكس اي لي فاريابل. ما نمشيش واحد البري اللي انا كاونتربريز ما نربحش منه. راه ممكن انا مثلا واحد البري تقام عليا بالتكلفه ديالو سواء شارج فيكس شارج فاريابل ب 100 درهم ونجي انا نبيعو ب 90 درهم، راني خسرت. دونك خاصني ندير واحد البري اللي يقدر يستيميلي لو كليون، يجبد لنا لي كليون، ولكن ممكن اللي هو كيساوي لي شارج فيكس لي شارج فاريابل لي شارج توتال ديال لا برودكسيون زائد واحد لا مارج دو بينيفيس، ضروري واحد لا مارج دو بينيفيس، يعني واحد الهامش ديال الربح. Donc, il doit prendre en considération la vie du consommateur. On réalise une étude du marché, on en pose deux questions. À partir de quel prix trouvez-vous que ce produit soit de mauvaise qualité, soit trop cher? Et ce que permet de définir la fourchette des prix mini-maxi. Voici les différentes stratégies. Yani, la politique du prix, l'entreprise خاصها تفيكسي واحد لو بري اللي ممكن انه ياتيرينا لو كليون، وهاد لو بري خاصو ضروري يشد اون كونسيديراسيون لي شارج فيكس لي شارج فاريابل دو لا برودكسيون دو برودوي بور لونتربريز. اوسي هنايا لونتربريز راه كدير واحد ليتود دو مارشي، دونك هنايا كتعرف شنو هو لو بري مينيموم و لو بري ماكسيموم بوغ لي كليون. شنو هو البري مينيموم اللي يقدر الكليون يشري به البرودوي، شنو هو لو بري ماكسيموم اللي يقدر الكليون يشري به. دونك هنا كنديرو لا فيكساسيون دي بري. دونك بالنسبه لا بوليتيك دي بري عندنا ديفيرون استراتيجي اللي هما ثلاثه: لا بوليتيك دو بينيتراسيون، لا بوليتيك دي كريماج اي لا بوليتيك دالينيومون. نبداو بالاولى، لا بوليتيك دو بينيتراسيون. La politique de pénétration, les prix sont fixés plus bas que le concurrent pour entrer sur un marché. Politique de pénétration, يعني l'entreprise بتدخل le marché بتبيع لي البرودوي ديالها، دونك كتلعب على البري. كيفاش كتلعب على البري؟ يعني كدير البوليتيك دو بينيتراسيون، يعني كتدخل بواحد البري، هذا البرودوي هذا كتفيكسي ليه واحد البري اللي هو اقل من لي كونكورون باش انها تقدر تدخل في المارشي. دونك ملي كدير واحد لو بري اقل من لي كونكورون، دونك هنايا كتجبد لي كليون. دونك هذه هي لا بوليتيك دو بينيتراسيون. النوع الثاني ديال لي بوليتيك هو لا بوليتيك دي كريماج. لا بوليتيك دي كريماج، les prix sont fixés plus haut que les concurrents pour viser le haut gamme luxe. بوليتيك دو كريماج يعني ان لي بري ديال لو برودوي كيكونوا كثر من لي كونكورون. علاش؟ لان لونتربريز كتوجه واحد السيغمون، هي البوليتيك ديالها كتمشي في اتجاه واحد السيغمون. شنو واحد السيغمون؟ سيغمون دو هوت غام، سيغمون دو ليكس، يعني الناس اللي كيشروا لي برودوي دو ليكس لي هوت غام. يعني البرودوي حيت هادو الناس اللي كيشروا لي برودوي دو ليكس ولا هوت غام ديما كيقلبوا على الثمن اللي كبير. دونك لونتربريز كتدخل البوليتيك دي كريماج، يعني هذا البري ديال هذا البرودوي كيكون كثر من لي كونكورون باش ممكن انها تجبد لو هوت غام ولا لي بيان دو ليكس، يعني هذوك الناس اللي كيشروا لي بيان دو ليكس. La politique الثالثة هي la politique d'alignement، يعني أن les prix sont identiques aux concurrents pour s'identifier à leur image. politique d'alignement أن les prix كيكونوا نفس les prix ديال les concurrents ديالنا، نفس les prix de concurrents ديالنا. دونك هادو هما les trois politiques اللي كاينين في البوليتيك دي prix. Donc il faut néanmoins faire attention aux contraintes légales comme l'interdiction de la vente à perte, dumping, c'est-à-dire la vente en dessous des prix de revient. De plus, il faut prendre garde
aux fausses promotions qui font croire aux clients à une baisse de prix. Ainsi cas là, vente discriminatoire, le prix doit être affiché et non pas fixé à la tête du client. يعني هنايا هاد لي بوليتيك ديال لي بري اللي كدير لونتربريز باش تاتيري لي كليون خاصها تفي اتونسيون او كونترانت ليغال الاكراهات القانونيه خاصها ما ديرش واحد لي بري اللي ضد القانون يعني اول حاجه خاصها ما ديرش لانترديكسيون دو لا فونت على بيرت كيفاش لا فونت على بيرت يعني تبيع بواحد لي بري اللي كتخسر منه دابا هي خاسره كتقول اللهم نقلل الخساره ديالي كدير واحد لي بري اللي كيكون اقل من الكود غوفيان لي بري دو غوفيان هادشي راه شفتو في الكونط اناليتيك لي بري دو غوفيان يعني خاصها دير واحد لي بري اللي هو او موان كيساوي لي شارج فيكس لي شارج فاريابل وممكن ان تحقق به واحد لا مارج دو بينيفيس دونك هنايا خاصها ضروري تفي اتونسيون هاد لي بري هذا اوسي خاصها ما ديرش ديك لو بروموسيون فوس مثلا كنقولوا للكليون اجي ها هو الثمن هذا البرودوي هذا كيجي لي كليون كيتصدم كيتلاقى ما كيلقاش هذا البري هذا دونك هذه بروموسيون فوس يعني كنخلوا ان الكليون مثلا كنقولوا راه كاين السولد كيجيو الناس كيشرو عندنا ولكن كيجيو في الواقع ما كيلقاو والو كيلقاو نفس لي بري باقي هما اوسي خاصنا ما نديروش شي حاجه اللي كتكون ضد القانون يعني كنلعبوا في لي بري دونك خاصنا نحترموا القانون هذا دونك هنا لي بوليتيك قلنا لي بوليتيك بينيتراسيون دي كريماج ديال المو اوسي كاين لي بري بسيكولوجيك ممكن نلعبوا على لي بري بسيكولوجيك مثلا حاجه كدير 1000 درهم الكليان كيشوف 1000 درهم كيتخلع دونك كنديروا ليه 999 درهم هذا بري بسيكولوجيك ملي كيشوف ديك 999 درهم كيجي هو عندنا دونك هذا هما لا بوليتيك دي بري دابا نشوفوا لا بوليتيك دي بلاص ديستريبيسيون دونك هنا كنتكلموا على السيركوي دي ديستريبيسيون القنوات ديال التوزيع ديال ديستريبيسيون دو برودوي لا ديستريبيسيون permet de savoir à travers quel canal passe le produit pour aller du fabricant au consommateur. La distribution يعني كتخلينا نعرفوا عن طريق اي قناه هذاك لو برودوي كيمشي من الفابريكون من لونتربريز للكونسوماتور دونك هنايا كان عندنا لو كانال ديكريت ديريكت اي لو كانال كور لو كانال لونغ اي لو كانال مودرن pour le canal direct du fabricant au consommateur directement le produit كيمشيو من الفابريكون للكونسوماتور من المنتج للمستهلك باغ اكزومبل ان اغريكولتور سي ان مارشي يعني لاغريكولتور كيجي كيبيع الخضره ديالو في الفواكه لي فروي ديالو في لي مارشي هو من السوق كيجي يبيع دونك ديريكتومون هذه كانال ديريكتومون من البرودكتور للكونسوماتور كاين عندنا لو كانال كور دي فابريكون او ديتايون اي او كونسوماتور كانال كور هي ليكزومبل ديالها لا فونت اون ديتاي يعني لونتربريز كتبيع هذاك اللي كيبيع ديتايون كيبيع بالديتاي بالتقسيط وهذاك بالتقسيط كيبيع لي كليون يعني كيكون واحد لانترميديير اونتر لونتربريز و لو كونسوماتور كيكون واحد لانترميديير هو هذاك لو ديتايون هذاك اللي كيبيع بالتقسيط يعني لونتربريز كتبيع لي ديتايون و ديتايون كيبيع لو كونسوماتور كاين لو كانال لون دي فابريكون او غروسيست او ديتايون او كونسوماتور لو كانال لون هي قناه كبيره كيكون من لونتربريز من المنتج البائع بالجمله الغروسيست البائع بالتقسيط والكونسوماتور يعني من لونتربريز كيخرج البرودوي لونتربريز كيشري من عندها البائع بالجمله هذاك البائع بالجمله كيبيع البائع بالتقسيط والبائع التقسيط كيبيع الكونسوماتور هذيك كانال لون ليكزومبل مثلا ديال باغ اكزومبل ديال الخضر باغ اكزومبل الخضر كتلقى الفلاح لي زونتربريز الكبار ديال الفلاحه الفيرمات الكبار كيبيعوا البائعين بالجمله والبائعين بالجمله كيبيعوا البائعين بالتقسيط دوك الخضاره اللي كيكونوا في لي مارشي هذوك البائعين بالتقسيط وهذوك الخضار اللي كيكونوا في المارشي كيبيعوا لو كونسوماتور اوسي عندنا لو كانال مودرن او لو في بي سي لو في بي سي فونت بار كوريسبوندونس يعني تنبيعوا بواحد لا كوريسبوندونس comme son nom l'indique la vente est réalisée sur internet ou par catalogue يعني le canal moderne يعني البيع عن طريق الانترنت او الكاتالوج يعني كيكون عندك كاتالوج كتشوفو كيعجبك هاد البرودوي كتصل بهم كيشري ولا باغ انترنت كتصفح واحد السيت دير واحد لونتربريز كتبيع دي برودوي كيعجبك واحد لونتربريز كتدوموندي على هذاك لي زافونتاج سون لا بريزونس مونديال
le fait qu'il y a moins de frais fixes pour les entreprises, de plus, le déplacement n'est pas nécessaire et le produit peut être disponible 24 heures sur 24 heures, 7 jours sur 7 jours. المهم هنايا بالنسبه لهذا لو كانال مودرن لي فري كيكونوا موان بور لونتربريز لي فري كيكونوا موان يعني ما كيكونش لي فري بزاف حتى دوك الكونسوماتور اللي كيشري ما كيكونش لي فري بزاف ماشي بحال الكانال لون راه الفابريكون راه كيبيع الكروسيس بواحد الثمن والكروسيس كيبيع لي ديتايون بواحد الثمن والكونسوماتور كيشري من عند ديتايون بواحد الثمن ضروري كل واحد كيزيد بالنسبه لو كانال مودرن ما كيكونش هاد الزياده هادي اوسي كيكون هاد لي فون ديسپونيبل 24 اور سي 24 راه السيت مفتوح عليك 24 اور سي 24 ممكن تتصل بهم 7 جور سي 7 جور ديما مفتوح دونك هذا هما لي كانال مودرن. D'autres fonctions de distribution sont possibles comme les assortiments qui consistent à vendre ensemble des produits différents. Un exemple est le fractionnement où il s'agit de choisir la quantité de produits que l'on met dans un emballage. هنايا autre fonction طريقة أخرى ديال la distribution possible هما les assortiments. شنو هما les assortiments؟ هما تشكيلة يعني كتبيع تشكيلة من لي برودوي يعني consiste à vendre ensemble des produits différents تشكيلة من لي برودوي يعني كتلقى واحد التشكيلة هذا كتشريهم مجموعين. aussi كاين لو فراكسيونمون. لو فراكسيونمون هو التقسيم يعني برودوي كتشري غير كونتيتي منه وكيدير لك لومبالاج غير واحد الكونتيتي مثلا بحال اكزومبل ديال الحاجه اللي كتعبر مثلا بحال لي بوق الزبده باغ اكزومبل الزبده راه كتشريها بفراكسيونمون كتشريها بالتقسيم كيعطيك مثلا 4 كيلو نص كيلو كيدير لك في لومبالاج دونك هذا واحد النوع ديال لا ديستريبيسيون. دابا نشوفوا لي تيب دو كوميرس. Différents choix de formes de commerce sont possibles. Par exemple, le commerçant peut choisir de gérer son activité seul. Commerce isolé ou indépendant. On a un type de commerce. ممكن نشوف هذا الكونسوماتور طريقة باش كيدير لو كوميرس ديالو. هنا قلنا بأن بالنسبة لي تيب دو كوميرس هنا بليزيور فورم دو كوميرس كاين. أول حاجة كاين الكوميرس ايزولي و انديبوندون اللي فيها الكوميرسون هو كيسيل توت سول الكوميرس ديالو دونك هذا هو الكوميرس ايزولي انديبوندون هو اللي كيسير كل شيء هو اللي كيسير الكوميرس ديالو التجاره ديالو. aussi pour un commerce associé هو par exemple une franchise comme Zara ou McDonald's. les franchises هما بحال زارا ماكدونالدز اديداس كوكاكولا هاد الشركات الكبار اللي كنلقاو عندها فروع دي فيليال بليزيور بيي. Donc le commerçant devra respecter les techniques de vente et la décoration ainsi que reverser une partie des bénéfices. Néanmoins, elle bénéficiera de la renommée mondiale de la marque, de la publicité, des achats groupés, etc. بالنسبة للكوميرس اسوسي اللي كيكون في الكا ديال الفيليال الشركات الكبيرة مثلا زارا ماكدونالد اديداس اكسيتيرا. دابا هاد لي كوميرسون اللي كيبيع مثلا اللي عنده ماكدونالدز واحد الكوميرسون تاع جاي يدير واحد البروجي ديال ماكدونالدز دونك هذا ضروري خاصو يريسبكتي يحترم لي تكنيك دو فون ديال الشركه سياج ديال الشركه الام اللي كاينه في امريكا خاصو يحترمها ديال ماكدونالدز تكنيك دو فون ديالهم خاصو يحترم لا ديكوراسيون ديالهم خاصو يحترم لو نو كوميرسيال ديالهم خاصو يحترم جميع الحوايج ديالهم كلشي ديالهم خاصو يحترمو حتى في الشكل خاصو يحترمو اوسي خاصو يريفيرسي واحد لابارتي دو بينيفيس للشركه الام. دونك هنايا هو اشنو كيستافد بالمقابل كيستافد من لو نو كوميرسيال كيستافد من لا مارك كيستافد من البيبليسيتي ديال هاد لا مارك هذه اللي هي هاد الشركه معروفه في العالم. ان اوتر تيب دو كوميرس اي لو كوميرس انتيغري pour s'agrandir. Donc le commerce intégré يعني commerce داخل في commerce. هنا عندنا l'intégration horizontale consiste donc à étendre son réseau en acquérant une nouvelle entreprise ou en développement d'une nouvelle activité économique. Les acquisitions d'activités économiques peuvent être des entreprises concurrentes, des activités commerciales, des produits similaires. L'intégration horizontale هو يعني كتلقى واحد الانتيغراسيون ديال لي زونتربريز
يعني اونتربريز كتانتيغري معاها اونتربريز اخرى. هادشي في اطار ان نحاربوا لي كونكيرون. شوفوا دابا لي استراتيجي دو ديستريبيسيون. لي استراتيجي دو ديستريبيسيون عندنا 3 استراتيجي: لا ديستريبيسيون انتونسيف، la distribution sélective et la distribution exclusive. La distribution intensive, elle cherche à vendre le produit partout. La distribution intensive, elle dit le produit partout. Ce mode convient essentiellement aux biens banals, c'est-à-dire aux produits de consommation courante, dans le plus grand nombre possible de points de vente. La distribution intensive, c'est le produit partout. Il y a plusieurs places de distribution. مجموعة من النقط ديال البيع. سيرتو كيكون في لي برودوي دو كونسوماسيون كورونت بحال لي اليمونتير. كتمشي هنا كتلقى البرودوي هذا، كتمشي هنا مثلا كوكاكولا، هذا المشروب الغازي، كتمشي عند مول الحانوت كتلقى كوكاكولا، كتمشي للمارجان كتلقى كولا، السوبر مارشي كوكاكولا، يعني كلشي كيبيع كوكاكولا. هنا هذا ديستريبيسيون انتونسيف، يعني في جميع لي بوان دو فونت كيتباع هذا. باغ اكزومبل ديال الاتصالات، ديال التيليكومونيكاسيون اللي كدير الشركه ديال الاتصالات ايام ولا انوي ولا اورانج ولا هذا، كنلقاو مثلا هذوك التعبئات ديالهم كتلقاهم كيمشي كلشي كيبيع التعبئات. يعني هذا هو لا ديستريبيسيون انتونسيف، فيما مشيتي تلقى عند التعبئه. لا ديستريبيسيون سيليكتيف، النوع الثاني لا ديستريبيسيون سيليكتيف. شنو كنعنوا لا ديستريبيسيون سيليكتيف؟ La distribution sélective, l'entreprise sélectionne un nombre limité de points de vente selon des critères. Ceci peut fonctionner pour les produits du luxe et de santé. هنا sélective يعني l'entreprise تسيليكسيوني غير دي نومبر ليميتي، يعني واحد المراكز ولا مناطق بلاص ديال البيع كتكون محدده محدوده selon des critères. Ceci peut fonctionner pour les produits du luxe et de la santé. يعني مراكز محدده هما اللي كيبيعوا هذا البرودوي هذا. مثلا باغ اكزومبل لي برودوي الكترونيك، مثلا برودوي الكترونيك كتلقى غير الناس اللي كيبيعوا الالكتروني هما اللي كيبيعوا مثلا التلفازات ولا التليفونات ولا شي حاجه. ماشي عند مول الحانوت تلقى كيبيع التلفازات ولا شي حاجه. يعني سيليكتيف يعني سيليكسيوني ان نومبر ليميتي دي بوين دو فونت. النوع الثالث هو لا ديستريبيسيون اكسكلوسيف. La vente de produits n'est accordée qu'à un certain nombre de distributeurs. Exclusive يعني اللي كيبيع داك البرودوي غير شي واحدين محددين فقط. ليكزومبل مثلا اللي نديرو هنايا، ليكزومبل هو داكشي مثلا ديال الاشتراكات ديال القنوات ديال التلفزيون. مثلا ديك البين سبور، هاد البين سبور شكون اللي اسم كل ديستريبيتور اللي كيديروا البين سبور؟ هادو محددين وكلاء محددين. كتلقى في المغرب وكيل محدد، كتلقى في تونس وكيل محدد، كتلقى هنا. هادو هما لي ديستريبيسيون اكسكلوسيف. دونك هذا هو لا فونكسيون ولا لا بوليتيك دو ديستريبيسيون. دابا نشوفوا لا بوليتيك المواليه هي لا بوليتيك دو كومونيكاسيون. لا بوليتيك دو كومونيكاسيون، شوفوا لا بوليتيك دو كومونيكاسيون يعني كومونيكاسيون او التواصل هو البروموسيون. لا بوليتيك دو كومونيكاسيون اللي هي تري امبورطون اللي كتدخل فيها البيبليسيتي. لا بوليتيك دو كومونيكاسيون groupe principalement les actions de publicité. La politique de communication اللي هي بروموسيون كتدخل فيها هذوك لي زاكسيون الاعمال باش نديرو بيبليي سميتو الاشهارات de marketing direct, de promotion de vente afin de se faire connaître, de fidéliser et d'attirer le client. هما هذوك les moyens de publicité, le marketing direct يعني ديريكتومون تلاقى مع لو كليون، لي بروموسيون دو فونت هذوك العروض ديال البيع اللي كنديروها باش نقدروا انتيريو لي كليون. Les moyens utilisés pour faire de la publicité sont les six grands médias ci-dessous avec des avantages, des inconvénients. Les moyens utilisés pour publicité كاين هذوك les moyens de médias: télévision, radio, les journaux, l'internet, لي روفي، هذوك الاشهارات اللي كيداروا في الشارع. المهم هادو هما المهم دي بيبليسيتي. كتمشي دابا تتفرج في التلفازه كتلقى الاشهار ديال هذا البرودوي هذا، كتشوف تسمع الراديو كتلقى الاشهار ديالو، كتصفح في الانترنت المواقع كتلقى الاشهار ديالو كيطلع لك، كتقرا لي جورنو كتلقى الاشهار ديالو، كتقرا لي روفي ديك لي ماغازين دوك المجلات كتلقى، كتمشي في الشارع كتلقى دوك لي غون بيبليسيتي كتلقاها، يعني ديما تابعك. هذا هي لا بيبليسيتي. Le moyen hors média, qu'un dit moyen hors média, est simplement la communication avec le consommateur en dehors des médias classiques. Les moyens hors média, هما أننا كنكومونيكي كنبيبليي يعني كنعرف هذا الكونسوماتور بهذا البرودوي ما كنستعملوا الوسائل ديالها. Voici quelques exemples de communication hors média. Le marketing direct.
لو ماركتينغ ديالك هي عن طريق ديك لي فلاير، لي فلاير هذوك الاشهارات اللي كيكونوا في الشارع، فلاير هذوك الوراقي وداك الشيء لي تيلي ماركتينغ. بورت ابورت، بورت ابورت هي هذوك تيجي تنقر عليك للدار وعارفك البرودوي، يقول لك ها هو البرودوي ديالنا شنو الامتيازات ديالو اكسيتيرا. لو سبونسورينغ، هذا السبونسور، هذوك السبونسورينغ مثلا بحال هذوك الفراقي ديال كرة القدم، كتلقى الفراقي ديال كرة القدم كتلقى في هذوك الاقمصه ديالهم لي توني ديالهم كتلقى واحد سبونسور، واحد هذاك السبونسور ديالهم راعي ديالهم، كتلقى داك الراعي ديالهم راه اشهار. هذاك انا مثلا كنشوف التوني ديال واحد الفرقه باغ اكزومبل ديال مثلا ريال مدريد كتلقى فلاي امارات، هذاك راه اشهار دابا لهاد الشركه ديال فلاي امارات. دونك هذا هو سبونسورينغ. لي بيب سيغ لو ليو دو فونت، يعني ديك الاشارات اللي كيكونوا في نقاط البيع. اي سي كو سيغ لي زوبجي لا غولاسيون بوبليك، هذوك العلاقات العامه، لي بروموسيون، فيديليتي اوبيراسيون سيغ لي بري، لي فوار ولي سالون. دونك هادو هما لا بوليتيك كومونيكاسيون، يعني كنكومونيكي مع الكليون، اما كنكومونيكي معاه بلا ميثود دي ميديا، وسائل ديال الاعلام، التلفازه، الراديو اكسيتيرا، او طريق اوغ ميديا بحال عن طريق السبونسورينغ، عن طريق البورت ابور، هذوك الاشارات اللي كيكونوا في الشارع، لي فلاير اكسيتيرا. دونك هادو هما لي بوليتيك 4 بيس، هاد الاكسبليكاسيون ديالهم. نتمنى انكم فهمتوا هاد الاكسبليكاسيون هادي. دابا غنكون ساليت الكور ديال الماركتينغ، هذا اخر فيديو ان شاء الله. نتمنى انكم فهمتوا هاد الاكسبليكاسيون اللي درت، ونتمنى التوفيق لكم في الايزيكزام باذن الله تعالى.